قرار سريع. في الثريت اند بروميس بستخدم ويل كمان في الوعد والتهديد. اما اجي اقول لواحد مثلا if you don't study your lessons I'll punish you، لو ما ذاكرتش انا هعاقبك مثلا، يبقى ده كده تهديد. if you get high marks I will buy a new bike، لو جبت درجات عاليه هجيب لك بايك، هجيب لك موبايل، هجيب لك تابلت، وهكذا، يبقى ده بروميس وعد. warning التحذير، اما اقول لواحد be careful or او otherwise والا you will fail the test، يبقى انا بحذر حد فممكن اجيب معاها برضو will. طب going to ناخد بالنا عشان نعرف نفرق بين will و going to. بنستخدم going to when we talk about predictions with present reality or evidence. يعني بستخدم going to بكون بتكلم عن تنبؤ ومثبت بحقيقة او بدليل في الواقع. بمعنى طب موضوع الايفيدنس ده بقى هو ده اللي بيعمل مشكله، ان الناس يقول لك طب ده ايفيدنس وده مش ايفيدنس. لا، الايفيدنس دايما حاجه something we see، حاجه بنشوفها، something we touch، something we are sure of، حاجه احنا متاكدين منها او sure about. يعني مثلا نشوف المثال ده مع بعض. the other team's players are very big it's going to be a difficult match. ده هيبقى ماتش صعب شويه. في جمله تقريبا هي دي او شبهها بالظبط كانت جايه في امتحان السنه اللي فاتت، وناس قالت ان موضوع ان لاعيبه الفريق الثاني دول احجامهم كبيره ده يبقى صفه شخصيه، والصفه الشخصيه مش دليل، المفروض تبقى will. النموذج اللي جابها كان جايبها going to. لا، انا هنا بنقدر نقول عليها كده زي صفه مؤقته. يعني انا قاعد بتفرج على الماتش وشايف لعيبه الفريق الثاني are skillful، لعيبه مهره مثلا، اقول they're going to win، انا شبه متاكد او حاجه هي مش صفه شخصيه، مش صفه دايمه. يعني طب امتى اقول عليها صفه دايمه؟ لو قلت مثلا his parents يعني والديه have green eyes، عينيهم خضراء، so his children اطفاله اقول will have green eyes، هيبقى عينيهم خضراء. ده بقى اللي اقدر عليها صفه شخصيه، لان مش شرط ان حد باباه عينيه خضراء ان ولاده هو بقى يبقى عينيهم خضراء. لا، ده مش دي اقدر عليها ساعتها صفه شخصيه. لكن هنا دي صفه اقدر عليها مؤقته، حاجه قدام عيني انا شبه متاكد انها هتحصل، ففي الحاله دي اجيب going to. لكن امتى يبقى evidence دليل نهائي؟ زي الجمله الثانيه دي مثلا لما اقول the sky is very cloudy، السماء او الجو مغيم. I think، او مش لازم I think هنا على فكره، ما بحبش، هي بتيجي في الجمل فيها كلمه I think، بس انا ما بحبش I think هنا، اقول it's going to rain على طول، اظرف من غير I think. intentions plans and decisions، برضو بستخدم going to، بعبر عن intentions نوايا، plans و decisions. اما حد يقول مثلا we're saving up، احنا بنحوش، because we're going to buy a car، احنا هنشتري عربيه. لو جات لك الجمله دي في multiple choice، في اختيارات، بيقول لك we're saving up، اقول we will ولا are going to buy a car، اقول we are going to buy a car. حد هيقول لك طب هو هنا ايه اللي خلاك جبت going to؟ لا، ده باينه صريحه قوي، مش لازم يكتب لك كلمه intend او يكتب لك كلمه intention، ان انت فاهم الجمله. واحد بيحوش اكيد ناوي على حاجه، اكيد بيخطط لحاجه، اكيد واخد قرار بحاجه، يبقى مش لازم يعني يكتب لك كلمه intentions او intend او plan. لا، يبقى في الحاله دي بفهمها من خلال سياق الجمله. برضو الجمله الثانيه بقول when I get home I'm going to watch the news، اما اروح البيت هتفرج على الاخبار، النشره يعني. This is my intention، دي نيتي. لو جات لي في اختيارات مش شرط يكتب لي كلمه intention، انا بتكلم عن نيتي، انا ناوي على كده ان انا لما اروح هتفرج هشوف النشره. I'm going to make some coffee do you want some، انا بقول لواحد انا هعمل قهوه، انت تحب اعمل لك معايا؟ يبقى هنا انا بتكلم برضو about my intention، نيتي ان انا عايز هعمل قهوه وبعزم عليه، بقول له do you want some. future with am is are and verb plus ing، عايزين نفرق كويس. احنا دلوقتي ناقشنا will، قلنا will بقى نراجع مع بعض كده، نقول مع بعض كلنا. will بعبر بيها عن، بستخدمها future facts، quick decisions قرارات سريعه، promise and threat وعد وتهديد. بستخدمها كمان في الwarning، بستخدمها في الprediction تنبؤ او سميها، بلاش تقول عليها تنبؤ، قول عليها your points of view، يعني وجهة نظرك او your point of view. انت بتعبر عن وجهة نظرك، بتقول I think، اعتقد كذا كذا هيحصل. I hope، I expect، بستخدمها برضو مع كلمة I'm sure، definitely، possibly، probably، وهكذا.
خدنا كمان going to، قلنا going to بنعبر بقى عن intention، plan بعبر بيها برضو عن decisions، قرارات، انا واخد قرار بحاجه هعملها يبقى برضو هجيب going to. الاي ان جي بقى am is are اي ان جي ده البريزنت كونتينوس. هو ينفع اجيب البريزنت كونتينوس في الفيوتشر؟ بعبر بيه عن arrangements اللي هي الفيوتشر arrangements، الترتيبات المستقبليه. اقول we're having a party tomorrow. لو الجمله دي عايز بس اقول لك على حاجه بسيطه قوي. الجمله دي لو جات لك في سؤال بيقول لك we will have ولا are having ولا are going to have a party tomorrow، هنعمل حفله بكره، على طول اختار are having. هتقول لي طب ما انا ممكن اقول are going to واقول عليها نيه. لا، يعني ما تحاولش تلخبط نفسك. انا بقول الحفله اكيد حاجه محتاجه ترتيبات. you have to invite people، لازم هتدعي ناس للحفله. you're going to you need to make cake، هتضطر تعمل كيك. you need to prepare many things for the party، انت محتاج تجهز حاجات كتير عشان الحفله. الحاجه اللي محتاجه تجهيزات دي بنجيب معاها البريزنت كونتينوس، مضارع مستمر. يبقى حتى يعني هو لو عايز يوضحها لك هيقول لك مثلا we have invited a lot of friends، احنا عزمنا ناس كتير، ومن غيرها حتى معروف ان الحفله محتاجه ترتيبات. يبقى الحاجه اللي فيها arrangements، ترتيبات، بنجيب فيها present continuous، مضارع مستمر. the future with the present simple ده النوع الاخير في الفيوتشر اللي هو البريزنت سيمبل، المضارع البسيط. we use it، بنستخدم المضارع البسيط في المستقبل with fixed timetables of planes trains فيلمز بلايز سيريز، المسلسلات، مواعيد الافلام، المسلسلات، مواعيد الدروس، وهكذا بنجيب فيها present simple. يعني اما اقول the train to اسوان leaves at 6 AM، قطر اسوان بيمشي الساعه 6، يبقى هنا بتكلم عن تايم تيبل، جدول ميعاد ثابت. عندنا كمان يبقى الاول خلصنا المقارنه بتاعه الفور تايبس اوف ذا فيوتشر، الاربع انواع اللي هي will going to present continuous and the present simple، الاربع فورمز بتوع الفيوتشر. عندنا كمان الفيوتشر continuous، المستقبل المستمر. يعني الفيوتشر continuous ده حاجه اقدر اقول كده عليها something which will be going on in the future، يعني حاجه هتبقى going on، حاجه هتبقى مستمره في الفيوتشر. يعني مثلا لما اجي اقول لك from 7 to 9، من 7 ل 9 I'll be doing my homework، انا هكون بعمل الهوم ورك بتاعي. ده شيء هيبقى مستمر في الفيوتشر. ممكن استخدم، لاحظ بس ان احنا ممكن نستخدم الفيوتشر كونتينوس ده في الارينجمنتس، الترتيبات. احنا من شويه كنا بنقول الترتيبات بنجيب فيها بريزنت كونتينوس، لا ممكن اجيب كمان فيوتشر كونتينوس. يعني مثلا انا بقول لواحد دونت كونتاكت مي او دونت فون مي، ما تتصلش بيا at 4 o'clock tomorrow، الساعه 7 بكره. طب ليه؟ I'll be driving to the airport، هبقى سايق العربيه رايح المطار ساعتها كده. I'll be sleeping، هبقى نايم مثلا حتى. يبقى دي بقول عليها arrangements، ترتيبات، برتب مع حد. يبقى بنجيب will be وبعدين verb plus ing. يبقى لاحظوا ان في، عشان بس ما نتلخبطش واحنا بنحل، لو جات لي جمله بتعبر عن arrangements، ترتيبات، ممكن اجيب فيها future continuous يبقى will be doing مثلا، وممكن اجيب كمان present continuous تبقى am doing. اوكي؟ كمان عندنا الفيوتشر بيرفكت. الفيوتشر بيرفكت اللي هو will have plus pp. future perfect we use it to talk about something which will finish او will، حاجه هتكتمل او will be completed، حاجه هتكتمل in the future في المستقبل. يعني بيجي معاها اول الفورم بتاعه اللي هو will have plus pp. اما اقول مثلا by the year 2100 او by tomorrow morning، by next October، by the end of، يعني by دي معناها بحلول، يعني او بنهايه كذا. this time next week، في الوقت ده الاسبوع الجاي، مثلا in 2 years time، by the time، before، when، after، الحاجات دي بيجي بعدها present simple، وفي الاخر ممكن اجيب future perfect، مستقبل تام. يبقى يعني هتبقى عايزين امثله. تعال نشوف كده مع بعض. لو قلت مثلا by 2050، بحلول سنه 2050 electric cars will have replaced، هتكون استبدلت او جات مكان بترول كارز، العربيات البنزين. يبقى هنا حاجه هتكتمل في المستقبل، جبت will have وبعديها الباست participle. by the time the exam begins، اما الامتحان يبدا I'll have revised everything، هكون قبل الامتحان يبدا هكون رجعت كل حاجه.
By the end of next year بنهاية العام القادم a new school will have been built. هتكون في مدرسة اتبنت in our village في قريتنا، وده الباسف بتاعها المبني للمجهول. كده أنا راجعت معاكم الفيوتشر أو ال3 يونت ال3 يونت كلهم. راجعنا في يونت 1 الباست تنسز أزمنة الماضي. طب اركز فيها على ايه او اخد بالي فيها في ايه؟ في يونت 1 اخد بالي من اللينكرز الروابط اللي احنا راجعناها كلها. في يونت 2 ناقشنا مع بعض البريزنت بيرفكت المضارع التام، وبرده نركز فيها. احنا قلنا بنشتغل كطالبه ثانويه عامه وفي فتره امتحانات، ايه اللي نركز عليه؟ نركز على اللي احنا قلناه ده. في الفيوتشر ناقشنا برضو استخدامات will going to present continuous المضارع المستمر. ناقشنا كمان الفيوتشر continuous المستقبل المستمر، والفيوتشر بيرفكت المستقبل التام. تعالوا نبدأ بقى مع بعض المراجعة بتاعتنا بأسئلة الإكسرسايز. عايزين بقى نطبق على ال3 يونت دول، نحل مع بعض. نبدأ مع بعض. أول سؤال عندنا في المالتيبل تشويس بيقول I don't really have a dots during the holidays. I don't really have a routine, valentine or stamp. I don't really have a routine. ناقشنا النهارده كلمة روتين، قلنا معناها الروتين اليومي، لكن ريد تيب ده الروتين الحكومي. I sent an email with 2 dots. They were photos of my friends. بعت ايميل معاه 2 with 2 attachments, letters, parts or posts. مهم قوي ان انت تجاوب قبل ما تشوف الاجابه معانا على الشاشه. يا ريت تفكر كده. I sent an email with 2 attachments معاها مرفقين. Also يحيى حقي came from a poor dots of Cairo, a poor district, restrict, instinct or distinct. He came from a poor district يعني جاي من حي فقير في القاهرة. My parents gave me dots of modern short stories for my birthday. A team, competition, connection or collection. They gave me a collection of modern short stories. مجموعة قصصية. A collection of modern short stories. In 1929 he began his dots as a diplomat. Began his career or carefree. He began his بدأ حياته المهنية. حياة مهنية أقولها إيه؟ إحنا ناقشناها النهاردة. Yes, he began his career. As well as being an important writer, he was an expert dots Arab culture with, of, on or about. خبير في مجال كذا. expert on. He was an expert on Arab culture. The time he had spent abroad gave him dots he later used in his writing. Experiments, explosions, expenses or experience. Yes, it gave him experience he later used in his writing. Using computer for a long time dots me a headache. Hits, does, makes or gives. نفكر مع بعض كده. عايز اقول يسبب صداع. hits a headache ولا does a headache makes a headache؟ لا اكيد طبعا، برافو عليكم. it gives a headache. His first short story dots him as one of the greatest short story writers of the Arab world. Developed, did, provided or established. his first short story أول قصة ليه عايز أقول إنها رسخته أو يوطد. كلمة establish بمعنى يرسخ أو يوطد أو يجعل له مكانة. established him as one of the greatest short story writers. My uncle works in politics. بيشتغل في مجال السياسة. He is a magician, musician, diplomat or politician. He is what? He is a politician. سياسي، رجل سياسي. Small supermarkets have to cut prices to dots with the big ones. السوبر ماركت الصغير او المحلات الصغيره المفروض انها بتقلل الاسعار عشان تنافس. كلمه ينافس compete ولا contain, confess or conclude. نفكر مع بعض. The answer is to compete with. To compete with the big ones. You have to dot the printer to the computer. Contact, connect,
communicate or collect. You have to لازم توصل الطبعة بالكمبيوتر. كلمة يوصل أقولها إيه؟ contact, connect, communicate or collect. Yeah, the right answer is تمام. You have to connect. لازم توصل أو يربط connect. contact. طب إيه الفرق بينهم؟ contact to contact someone means to phone him إن أنت تتصل بيه أو تتواصل معاه. برضه communicate with يتواصل معاه. collect طبعا يجمع. He did his best. dots he didn't pass the exam. already, yet, since, just. هناخد بقى شويه اسئله جايز تبقى جديده على بعض الناس اللي متعوده بقى ان يت يقول لك يت دي بتيجي في البريزنت بيرفكت في المضارع التام، واوريدي برضو مضارع تام، وسنس وجاست الجمله الحاجات دي كلها بتيجي مع المضارع التام. هيستغربوا لما يكون يلاقوا الاجابه هنا ايه؟ يت. يت هنا ملهاش علاقه بالبريزنت بيرفكت المضارع التام خالص. يت هنا بستخدمها as a linker او as a connector بمعنى رابط، بمعنى ومع ذلك، يعني هو عمل اللي عليه او هو ذاكر ومع ذلك he didn't pass the exam. يبقى هنا بستخدمها to show contrast، بتظهر تناقض في الجملة. I dots my own computer for 3 years before anything went wrong with it. had تمام. had عندك had و have had or was having. before الجملة فيها before هنجيب قبلها past perfect ماضي تام وبعدها past simple ماضي بسيط. His dots come into the room when he died. He'd better, rather, hardly or prefer. فكر كده معايا. النهارده انا ناقشت معاك الباست بيرفكت الماضي التام. من ضمن الحاجات اللي خدناها في الماضي التام خدنا hardly when وscarcely when ونو sooner than. قلنا subject وبعدين had وبعدها ممكن اجيب تمام اقول hardly، وتبص تلاقي في الاخر بعد hardly في come على فكره الباست participle التصريف الثالث، وبعدين when وبعدها past simple ماضي بسيط. كمان I'd rather you dots Paris. It's a wonderful city. I'd rather you visits, visited or had visited. بقول لك افضل ان انت تزور باريس، مدينة رائعة. I'd rather you visited Paris. It's a wonderful city. على فكرة ده احنا خدناه النهاردة في ايه؟ درسناه في موضوع ال unreal post الماضي غير حقيقي. ساعة ما اكون بفضل حاجة لحد تاني اقول I'd rather you visited Paris. I'd rather you stayed at. تبقى افضل ان انت يبقى I'd rather واجيب بعدها subject وبعدين فعل في الباست سيمبل، وده كنا بنشرحه بنقول عليه unreal post. في عندي جملة بتقول while I was finishing a story I dot the next one. have planned, had planned, had been planning ولا was planning. Yeah, I was planning the next one. على فكرة يحيى حقي قال كده في التكست في النص بتاع الكتاب المدرسي، قال ان انا وانا بخلص قصة بكون بفكر في واحدة تانية. يبقى while هنا هنجيب بعديها past continuous ماضي مستمر، وفي الاخر برضو past continuous ماضي مستمر. Dots eaten he went out for a walk. After, on, while or having. اقول ايه؟ after eaten ولا on eaten while eaten ولا having؟ فكر كده. انا مش عايز استعجل، مش عايز اقول لك الاجابه على طول، عايزك انت تفكر علشان خاطر تعرف انت بتختار على اساس ايه. هنا طبعا هتبقى having eaten جاي بعدها past participle تصريف ثالث، يعني بعد ما اكلت او بمجرد ما اكل he went out خرج for a walk عشان يتمشى. As soon as I arrived at the cinema بمجرد ما وصلت السينما the film not. will start, has started, starts. الجملة بعد as soon as شوف زمن ايه؟ arrived ده past simple ماضي بسيط. طب ينفع اجيب مع الباست simple future مستقبل؟ انا قلت بقى انا في شرحنا احنا اعتمدنا على ايه دايما في موضوع التنسس عشان ابقى بحل وانا صافي الذهن وعارف انا بعمل ايه. لازم اكيد بيبقى present مع present او present perfect مع future مستقبل، لكن اما اكون بتكلم على past يبقى اكيد هجيب معاه past simple ماضي بسيط او ماضي تام. يبقى as soon as I arrived واجيب في الاخر started ماضي بسيط. Ali's grandfather was a doctor and worked for the dots of health. اشتغل في وزارة الصحة. Ministry of health. Ministry, trade, embassy, factory. طبعا هنختار ministry. Shakespeare's plays have been very dots. Many writers have used his stories. Influential, confidential,
potential or impartial. أكيد طبعا influential مؤثر. مسرحيات ويليام شكسبير have been very influential مؤثرة. A week old moon has the shape of. القمر لما يكون عمره أسبوع بيبقى شبه الإيه أو شكل إيه؟ semi circle or semi circle. تنطق برضو semi circle يعني شبه دائرة. The word dots describes behavior that's typical of a kind or concerned father. Friendly, cowardly, fatherly or silly. كلمة ايه اللي بتوصف سلوك أبوي؟ fatherly. The word fatherly. على فكرة fatherly is an adjective. دي adjective صفة. يعني أقول مثلا our teacher مدرس بتاعنا treats us بيتعامل معانا in a friendly way أو in a fatherly way. In a fatherly way معناها بطريقة أبوية. A dots person is someone who makes sure that people always obey rules. الشخص اللي بيتحقق من ان الناس بتطيع القواعد and doesn't let people behave badly. اقول عليه abstract, direct, strict or exact. الشخص الإي، الشخص اللي هو بنقول عليه صارم او حازم. strict person. Also we have a question. عندنا سؤال كمان بيقول drugs have become a dots problem in a lot of universities. المخدرات بقت مشكلة في كثير من الجامعات. Spacious, spontaneous, serious or suspicious. أكيد طبعا it has become a serious problem. مشكلة خطيرة أو جادة. على فكرة كلمة spontaneous معناها تلقائي، وفي النون بتاعها spontaneity. في نظرية في الشعر كده اسمها theory of spontaneity اللي هي نظرية العفوية أو التلقائية. spontaneous قلنا تلقائي، لكن الإجابة طبعا serious. Teachers must dots and encourage their students. Inspire, respire, conspire or aspire. المدرسين لازم، عايز أقول إن هم يلهموا الطلبة. They must inspire and encourage their students. طب الاختيار دي aspire بمعنى يطمح. يعني مثلا أما أجي أقول لك you can aspire to achieve excellence، يعني أنت ممكن تطمح لتحقق التميز أو التفوق. aspire. لكن inspire معناها يلهم أو يحث، لكن كلمة aspire زي ما قلنا اللي هي معناها يطمح. I dots reading novel since I was a young child. Enjoy, am enjoying, had to enjoy, have enjoyed. في جملة فيها since وبعدها past simple. عايز أقول أنا بستمتع بقراءة النوفلز. I've enjoyed reading novels since I was a young child. She dots the piano since the age of 6 and she still plays every day. Will play ولا was playing, has been playing, have been playing. She has been playing. حد يقول لي طب ما نخليها ما نختار was playing. لا أنا مش بختار بمزاجي. أنا هنا بتكلم على something which started in the past. حاجة بدأت في الماضي and is still going on. وحاجة لسه كمان مستمرة مكملة معايا. يبقى ممكن كمان تستمر في المستقبل. يبقى في الحالة دي هجيب present perfect continuous المضارع التام المستمر اللي هو have been أو has been والverb plus ing. Since he dots famous in Egypt, people have translated his books into many languages. Since he has become, have become, became or become. Since he became من ساعة ما بقى مشهور في مصر الناس ترجمت كتبه إلى لغات مختلفة. My brother dots to Paris. He came back last week. هو رجع الأسبوع اللي فات. أنا من شوية كنا بنشرح الفرق بين has been to و has gone to. افتكر كده أنهي واحدة فيهم اللي راح ورجع والتانية لسه ما رجعش. has been to أو have been to قلنا دي معناها واحد visited a place زار مكان ورجع منه. لكن have أو has gone to واحد راح مكان and he is still there. هو لسه هناك. هنا he came back رجع last week. يبقى أكيد هنختار my brother has been to Paris. There were floods. كان في فيضانات because it dots for 3 days. Had been raining,
has been raining, was raining, rains. انا باكد تاني، والجمله دي مهمه قوي بالنسبه لي، على يعني طلبه كتير جدا بينسوا الحته اللي انا بقولها دايما دي، موضوع الازمنه. الجمله الاولى عندك there were ماضي، يبقى لازم هختار ماضي. هختار، فكر في A و B، had been raining ولا has been raining؟ لا، هتبقى had been raining. على فكرة لو قلت there are floods، لو خليتها there are مضارع، هختار في الإجابة بتاعتي has been raining مضارع تام مستمر. الجملة عشان هو عملها ماضي، هروح أنا مختار ماضي تام مستمر، تبقى had been raining. That is the first time I dots you get angry. واحد بيقول واحد دي أول مرة أشوفك غضبان. That is the first time I saw, was seen, have been seeing or have seen, I have seen you. طب احنا خدناها النهارده في رول رجعتها معاك من شويه structure، قلت this is the first the second الحاجات دي time، وبعدها جيب فاعل وبعدين فاعل في البريزنت بيرفكت في المضارع التاني. علي is really dots about his university course. He can't wait for the beginning of the term. He is enthusiastic, criminal, shocking or faulty. He is enthusiastic بمعنى انه متحمس. طيب علشان برضو ما نتلخبطش فيها، enthusiastic is an adjective and usually followed by about. عادة في الاختياري كده اما تلاقي فيه about غالبا هيبقى قبلها enthusiastic about. لكن ممكن اقول علي is an enthusiast، يعني بمعنى ان هو متحمس. he likes مثلا الاهلي تيم، بيحب فريق الاهلي، او مشجع يعني بيحب فريق الاهلي. لكن أقول enthusiastic أقول enthusiastic about. That play is very popular. المسرحية دي محبوبة. You'd better check the dots of tickets. Ability, availability, advisability or ambiguity. You'd better check the availability. الأحسن تتأكد من توفر التذاكر. Available متوفر، دي الادجكتيف. الناون بتاعها availability اللي هي توافر أو إتاحة. The air is cleaner now because there has been a dots in the use of course. Reducing, education, reduce or reduction. لأن في انخفاض في عدد السيارات. There is a reduction in the use of course. I took a great photo of the pyramids and I'm dots it onto a website now. أنا برفعها على الويب سايت دلوقتي. Overloading, downloading, offloading and uploading. upload into يبقى upload onto a website. يبقى download لو انا هنزل حاجه على الجهاز بتاعي، اقول download from انا نزلت. يعني مثلا انا ممكن اقول I downloaded a video، انا نزلت فيديو from mentor website. يبقى انا I downloaded a video from mentor website onto my laptop، نزلتها على اللابتوب بتاعي. يبقى من الموقع قلت from. عايز ارفع بقى اقول I uploaded، انا رفعت a video onto mentor website. انا رفعت على كذا I uploaded onto. لكن نزلت اقول downloaded from. نشوف السؤال ده كده مع بعض. before you can cook these beans، قبل ما تطبخ الفول ده you have to note them for 3 hours. bleach, roll, sink or soak. لازم ينقع اللي هي soak. you have to soak them for 3 hours. you have to soak them. Arab travelers traded dots different things. تاجروا في حاجات كتير. يبقى traded in، احنا trade in يتاجر في سلعة معينة. trade with يتاجر مع بلد او يتاجر مع شخص. A dots is a set of books which deals with every branch of human knowledge. الكتب الكبيرة اللي بتتعامل مع شتى فروع المعرفة بقول عليها encyclopedia ولا diary, biography or autobiography. They are أو it's an encyclopedia. الموسوعة is a set of books which deals with every branch of human knowledge. This television is so old. التلفزيون ده so old قديم قوي. It's up to date. It's birth date, birth rate or birth date. وكمان عندنا out of date. موضة قديمة. it's out of date. حاجة متحدثة أقول عليها updated.
يعني اقول مثلا this program البرنامج ده is updated. This application is updated. طب حاجة قديمة اقول مثلا his clothes ملابسه are اقول عليها ايه؟ fashionable. لو هي ملابس على الموضة اقول عليها fashionable. حاجة منتهية الصلاحية او حاجة قديمة اقول عليها out of date. More than 200,000 copies of this novel have been sold. يعني 200,000 نسخة من الرواية دي اتباعت. أقول عليها إيه؟ It's a bestseller, best-selling, or best-sold, or best-buyer. It's bestseller. It's a bestseller. كان في حد مرة بيسألني بيقول لي هي bestseller ممكن أجيب قبلها؟ ممكن أجيب فعلا قبلها أقول It's a bestseller، وممكن أجمعها bestsellers. It's a bestseller يعني الأكثر مبيعا. الحاجة اللي بتتباع كتير في السوق بقول عليها a bestseller. A bestseller. You can get this novel as an dots from the bookshop over there. انت ممكن تجيب الرواية دي في شكل ايه من المكتبة اللي هنا. As an e-book ولا ايميل، e-learning ولا e-commerce. Yes, as an e-book. e-book اللي هو الكتاب الإلكتروني، اختصار كلمة electronic book. Most of our newspaper and magazines are made from paper. Recycle, recycled, recycling, or cycled. Recycled paper. طيب ايه الفرق بين كلمة recycled و recyclable؟ مهم قوي اعرف الحتة دي. recycled يعني مثلا انت عارف اما يجي لك شنطة كده، الشنط اللي بيقولوا عليها شنط اللي هي شنطة بتحس انها مش كويسة، شنطة بلاستيك دي بتقول عليها recycled bag، يعني شنطة معاد تصنيع، يعني هي اصلا كانت شنطة واتصنعت تاني. لكن لما اجي اتكلم مثلا على الجلاس اقول جلاس الازاز is a recyclable material، يعني ماده قابله لاعاده التصنيع. البلاستيك مثلا على فكره في ناس كتير بتقول البلاستيك صعب اعاده تصنيعه، فعلا اقول بلاستيك is a material ماده which is recyclable برضو معناها انها قابله لاعاده التصنيع. لكن لما يجي لك منتج او حاجه كانت يعني مثلا شنطه بس هي كانت معاد تصنيعها، كانت شنطه ورجعت اتعملت شنطه تاني اقول عليها recycled. لكن حاجه قابله لاعاده التصنيع اقول عليها recyclable. There are lots of people in the room. في ناس كتير في الحجره. It's not difficult to find a chair. Is going to be, is being, will be، وكمان have been. It's going to be. طبعا ده prediction تنبؤ، وفي دليل ان الناس كتير في الاوضه، يبقى انا مش هلاقي كرسي، يبقى انا ده تنبؤ ببنيه على دليل معين.